अस्सलामुअलैकुम सामीन। 11 रजब है, 13 फरवरी है। आज की ख़बरों की शुरुआत कारी मोहम्मद अनस बरालवी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है, जिसके लिए हम जनाब कारी मसूद फलाही मज़ाहिरी के निहायत ही शुक्रगुज़ार हैं। قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا إذ قال لنبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها صدق الله